هنتمشى مع بعض النهاردة في شوارع محافظة عريقة في مصر بيرجع تاريخها لأقدم العصور، وموجود فيها عجيبة من عجائب الدنيا القديمة. هنزور النهاردة جزء من شوارع الجيزة، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ الرحلة من هنا، من شارع من أهم شوارع الجيزة، وامتداده كان متسمي على اسم المحافظة ككل، وهو شارع شارل دي جول اللي كان اسمه شارع الجيزة. احنا دلوقتي في شارع مراد وقريبين من ميدان الجيزة، والشارع هنا وامتداده من علامات الجيزة سواء كان مراد أو شارل دي جول، فكل واحد منهم كان ليه تاريخ مؤثر. مراد باشا كان الزعيم الأكبر للمماليك. الجزء اللي احنا فيه كان في مخيلة كل الحكام إن الأرض اللي احنا فيها كانت مصدر لخير، وساعة الفتح الإسلامي لمصر كان الجزء اللي احنا فيه المكان المفضل بقى للجزارين وتجار البن والحرير وتجار الخضار. لما فتح عمرو بن العاص مصر اتنقلت بعض القبائل العربية تعيش هنا قريب من الشارع. يمكن احنا دلوقتي بنعمل يوتيرن وبنكمل طريقنا في شارع مراد. عايز اقول لكم انه بعد رحيل الحملة الفرنسوية عن مصر وجي بقى محمد علي باشا، اهتم بالمنطقة هنا ونقل ليها مدرسة السواري، وده شجع أمراء الأسرة المالكة إن هم يبنوا قصور بالقرب من هنا. لو كملنا كنا طريقنا من شارع شارل دي جول كنا هنوصل لميدان نهضة مصر وكوبري الجامعة، لكن احنا لفينا وبقينا في اتجاهنا لميدان الجيزة. ويمكن زي ما حضراتكم شفتوا كده كان عمر افندي اللي هو احد علامات الشارع هنا ومن احد علامات الجيزة هو اللي كان موجود على يمنا. شارع مراد دلوقتي شارع حيوي زي ما حضراتكم شايفين، مميز جدا وموقعه رائع لانه بيربط مناطق كتير ببعض، واحنا طبعا موازيين من ناحية الشمال لشارع النيل وكورنيش النيل. شارع هنا مليان محلات ومطاعم وعيادات ومعامل وشركات زي ما حضراتكم شايفين. الكوبري اللي منزله موجود على شمالنا دلوقتي هو كوبري الجيزة، وهو الكوبري اللي بينقلنا من شارع الهرم او شارع فيصل او شارع ربيع الجيزي لهنا، او لشارع جامعة القاهرة، او لشارع امتداد شارع الهرم اللي بيوصلنا لكوبري عباس. يمكن كان على يمنا برضو محل جاد المشهور، وهو برضو من العلامات المميزة في شارع مراد. ولسه ماشيين وبنشوف شكل العمارات اللي مالية الشارع هنا واحنا في طريقنا لميدان الجيزة. الشارع هنا موجود فيه عدد كبير من البنوك ومحلات الموبايلات، رغم ان الشارع قصير جدا لكن مهم زي ما حضراتكم شايفين. احنا كده بقى موجود على يمنا شارع جامعة القاهرة اللي موجود فيه الجامعة العريقة، وهنتمشى فيه في نهاية رحلتنا، واحنا دلوقتي موجودين في عمق الجيزة وفي ميدانها المشهور. زي ما حضراتكم شايفين الكوبري اللي بيظلل الميدان ده هو كوبري الجيزة اللي حكينا عنه من شوية صغيرين. الشارع هنا بيتفرع 3 أجزاء. على طول هنوصل لشارع فيصل، وشمال نسبيا هيكون بداية شارع الهرم، لكن احنا هندخل من أقصى الشمال واحنا رايحين على شارع ربيع الجيزي. هندخل بقى مباشرة كده من تحت كوبري الجيزة وهنكمل طريقنا عشان نزور عدد كبير من شوارع الجيزة. عايز اقول لكم انه موجود في الميدان هنا مستشفى الطلبة تابعة لجامعة القاهرة، وباب المدينة الجامعية، ومسجد الاستقامة، ومجمع الشرق للألعاب الرياضية، وموقف أتوبيسات نقل عام، وكمان موجود سنترال الجيزة، وعدد كبير بقى من المحلات زي ما حضراتكم شايفين على شمالنا اهو، سواء كانت محلات أحذية وأقمشة وحاجات تانية كتير. الشارع اللي قدامنا اهو هو شارع الهرم الشهير، واللي طبعا ليه حلقة منفصلة هو وشارع فيصل موجودين في فيديوهات القناة. لكن احنا دخلنا من شارع ربيع الجيزي او الشارع اللي اسمه دلوقتي صلاح سالم على اعتبار انه امتداد ليه، لكن كل اهالي الجيزة ما زالوا بيعتزوا بالاسم المشهور والمعروف ليه وهو شارع ربيع الجيزي. على شمالنا هو مطلع لكوبري الجيزة من شارع ربيع الجيزي، واحنا بنوصل من الشارع هنا للمنيب وساقية مكي وام المصريين، بل كمان الشارع هنا هو اللي بيبدأ منه طريق الصعيد. ربيع الجيزي أو الربيع الجيزي كان واحد من أصحاب الإمام الشافعي، ومن الرواة عنه كان اسمه الربيع بن سليمان الجيزي. زلنا ماشيين في واحد من أكتر شوارع الجيزة حيوية ومن أشهرها ويمكن من أهمها كمان، وشارع يعتبر حلقة الوصل بين مناطق كتير في الجيزة، وموجود فيه عدد كبير من محطات مترو الأنفاق زي ما هنشوف. كان موجود على يمنا محكمة جنوب الجيزة الابتدائية، بعديها على طول بيكون موجود واحد من أهم معالم الجيزة والشارع هنا، وهو مجمع المصالح الحكومية بالجيزة. لسه ماشيين مع بعض في جوه شارع ربيع الجيزي أو صلاح سالم، وعلى يمنا دلوقتي حديقة ميدان المحطة، وكمان وراها موجود على يمنا محطة سكة حديد الجيزة، وموجود دلوقتي على شمالنا مدرسة عمرو بن العاص الابتدائية. محافظة الجيزة اللي احنا موجودين فيها تاريخها بيرجع للعصور القديمة،
والمحافظة بتحتوي على بقايا مدينة منف ومنفيس العاصمة الأولى للدولة المصرية بعد توحيد القطرين على إيد نرمر. طبعا الجيزة هي اللي فيها الأهرامات الثلاثة، وكمان هي محور الالتقاء بين شمال مصر وجنوبها. ما زلنا موجودين في شارع ربيع الجيزة، وموجود على شمالنا فرع من فروع رنين اللي موجود في المنطقة هنا. عايز اقول لكم ان الشارع هنا في بدايته من ناحية ميدان الجيزة، وزي ما شفنا بيكون زحمة معظم الوقت، لكن كل ما بنتعمق جوه شارع ربيع الجيزي الزحمة بتقل من مناطق لمناطق. احنا بالفعل بقى داخلين دلوقتي على ميدان ام المصريين، وهيكون على شمالنا شارع ام المصريين وكمان مستشفى ام المصريين المشهوره، وعلى يمنا الجامع ده هو مسجد ابو بكر الصديق، وبعديه مباشره بنلاقي محطه انفاق ام المصريين وهي اللي باينه دلوقتي على يمنا. كان ام المصريين ده لقب اطلق على صفيه زغلول زوجة الزعيم الوطني سعد زغلول، وده لان كان ليها نشاط سياسي مميز وشاركت في المظاهرات النسائيه ساعه ثوره 19، وكان أبوها مصطفى فهمي باشا اللي كان من أوائل رؤساء وزراء مصر في القرن ال19. عايز أقول لكم إن معنى كلمة الجيزة هي مقدار المية اللي بيجوز به المسافر من منهل لمنهل. يمكن العيد القومي لمحافظة الجيزة هو يوم 31 مارس، وده تخليد لذكرى استشهاد أبناء قرية اسمها نزلة الشوبك بالبدرشين ساعة تصديهم للاحتلال الإنجليزي، وده كان برضو وقت ثورة 19. ما زلنا ماشيين في أعماق محافظة عريقة من محافظات مصر، وبين أروقة شوارع مهمة في محافظة الجيزة. عايز اقول لكم يمكن المطلع الكوبري اللي موجود دلوقتي قدامكم دلوقتي هو كوبري العمرانيه، واللي لو طلعناه من هنا بيوصلنا لمنطقه العمرانيه وشارع ترعه الزمر ومحور الفريق كمال عامر، وكمان بيوصلنا لشارع خاتم المرسلين وشارع ترسا. لكن احنا يعني كملنا من تحته كده عشان نستكمل رحلتنا جوه شارع ربيع الجيزي. مراكز محافظة الجيزة مركز منشأة القناطر، وفي مركز كرداسة ومركز أسيم ومركز أبو النمرس ومركز الحومدية والبطرشين والعياط والصف وأطفيح والواحات البحرية. هو كوبري العمرانية هو اللي بقى موجود فوقينا دلوقتي، وكان على شمالنا شارع عبد الفتاح عزام، وكل الشوارع اللي موجودة على شمالنا بتوصلنا لكورنيش الجيزة وبتوصلنا كمان لشارع البحر الأعظم. عايز اقول لكم ان الجيزه متقسمه حتتين، شمال الجيزه وجنوب الجيزه. الشمال هتلاقوا فيه المهندسين، هتلاقوا فيه العجوزه، هتلاقوا فيه امبابه، الوراق، بشتيل، بولاق الدكرور، 100 عقبه ومناطق تانية كتير. اما الجنوب بقى واللي احنا موجودين فيه دلوقتي فهتلاقوا فيه الدقي وميدان الجيزه والهرم وفيصل والعمرانيه وكفر ترمس والمنيب وساقية مكي ومناطق تانية كتير. وبالفعل ساقية مكي احنا موجودين فيها دلوقتي، ووصلنا كان على يمنا محطة مترو الأنفاق الخاصة بساقية مكي، واللي أصلها كان اسمه ساقية مكة، وده لأن أرضها كانت واقفة على أشراف مكة المكرمة، وكان في الأرض دي ساقية فتسمت ساقية مكة، وفي العصر العثماني اتحرفت لساقية مكي. يمكن كتاب وصف مصر اللي كتبوه علماء الحملة الفرنسية على مصر موضح فيه زي الصورة إن المنطقة اسمها ساقية مكة ومش ساقية مكي. المنطقة هنا كانت منطقة ريفية بالكامل لغاية فترة من الزمن، وبعدين اتغيرت ملامحها زي ما احنا شايفين. احنا طبعا كان على يمنا سوق السمك الحضاري في الجيزة، وهو دلوقتي بقى موجود على شمالنا، واحنا عملنا يوتيرن وراجعين تاني في شارع ربيع الجيزي. يمكن هو السوق الرئيسي لشراء السمك لأهالي الجيزة والمناطق المجاورة ليه. سوق مميز وأسعاره رائعة، لكن لازم تكون بتفهم في السمك كويس عشان تعرف تشتري من هنا. انا بالفعل لفيت بقى من عند سوق السمك، وزي ما قلت لكم راجع عشان نستكمل رحلتنا. منطقة المنيب اللي موجودة بقى بعد سوق السمك مباشرة بيسموها بوابة الصعيد، لأن من عندها بيبدأ طريق الصعيد بمحافظاته المختلفة. المنيب من أكبر مناطق حي جنوب الجيزة اللي احنا فيه، وكمان المنيب بتبقى زحمة طول الوقت وبتستقبل عدد كبير من المهاجرين من أرياف مصر، وبيمر الطريق الدائري. طبعا احنا عارفين انه بيمر في المنيب. المنيب متقسمة ل3 شوارع طولية، وهم شارع كونيسة وشارع جمال عبد الناصر وشارع المذبح. كمان الشوارع العرضية زي شارع أبو زارع والأنوار والفخراني والجامع والمدرسة. موجود في المنيب محطة مترو أنفاق كمان، وموجود فيها موقف المنيب، وهو موجود تحت كوبري المنيب فيه أتوبيسات لنقل الركاب للصعيد والفيوم واسكندرية. كمان موجود كمان جراج المنيب، وهو خاص بأتوبيسات النقل العام. زي ما انتم حضراتكم شايفين احنا رجعنا مرة تانية، وكوبري العمرانية هو اللي موجود دلوقتي فوقينا.
ويمكن العمرانية دي تعتبر أكبر أحياء الجيزة، موجود فيها يمكن شوارع مهمة جدا جدا في الجيزة، وهيكون لينا إن شاء الله جولة مفصلة داخل العمرانية. شوارع العمرانية المشهورة شارع ترسا أو أنور السادات، وشارع خاتم المرسلين، وشارع مستشفى الصدر، وأشهر شارع في العمرانية يمكن شارع حيوي جدا ومليان محلات ومطاعم وقهاوي، وموجود فيه مستشفى من أكبر وأشهر مستشفيات مصر وهي مستشفى الصدر. كمان في شارع التعمير وشارع عثمان محرم وشارع العروبة وشارع عدا وسليم، وهو من الشوارع المشهورة في العمرانية، والعمارات في الشارع ده مرتفعة جدا. في العمرانية كمان شارع اليابان والدكتور والبلاستيك وعز الدين عمر والمحولات. احنا لسه ماشيين في شارع ربيع الجيزي، ولسه يعني بنستمتع بشوارع جنوب الجيزة، وعلى يمنا دلوقتي كنيسة رؤساء الملائكة، ولسه ماشيين وهندخل بقى من شارع المحطة عشان نستكمل رحلتنا داخل شوارع الجيزة. ما زلنا ماشيين في شارع ربيع الجيزي وبنتفرج على شوارع الجيزة، وبنلف مع بعض وبندور على تاريخ مصر وتاريخ شوارعها، بندور مع بعض على ذاكرة المدن، وبنفتش مع بعض عن ذكريات الناس اللي عاشوا هنا، عن حكاياتهم اللي حفروها وسابوها للأجيال تتحاكى عنها. طبعا كلنا عارفين ان اهم حاجة مشهورة بيها الجيزة هي السياحة، وخاصة السياحة الأثرية عشان الأهرامات وأبو الهول والآثار الفرعونية التانية، وده يمكن خلاها أهم محافظة جذبة للسياح بعد الأقصر. الجيزة كمان فيها سياحة علاجية في منطقة الواحات البحرية، لأن فيها يمكن أكتر من 400 عين مياه معدنية وكبريتية وعذبة وباردة وسخنة. يعني كمان في سياحة ترفيهية زي جنينة الحيوانات ومسارح وسينمات وحديقة الأورمان ودريم بارك، وموجود فيها مناطق ممكن تشتري منها منتجات رائعة جدا زي كرداسة والحرانية. كمان الجيزة فيها متاحف مشهورة زي متحف ناجي والمتحف الزراعي ومتحف الفن الحديث، والقرية الفرعونية بقى بمتاحفها الرائعة. احنا ما زلنا موجودين في شارع ربيع الجيزي او صلاح سالم، وزي ما قلت لكم هندخل بقى يمين من الشارع اللي جاي على طول وهو شارع المحطة، عشان نروح من شارع المحطة على شارع البحر الاعظم، وعشان نخرج مباشرة كده على كورنيش الجيزة وعلى نهر النيل اللي موجود في المنطقة اللي احنا موجودين فيها. يمكن احنا دلوقتي بقى اهو دخلنا بالفعل من شارع المحطة، وهو زي ما قلت لكم اللي بيربط ما بين شارع صلاح سالم او ربيع الجيزي والبحر الاعظم، وموجود على نصيته من ناحية النيل اسم الجيزة. احنا ماشيين مع بعض بنشوف التباين والتنوع في شكل الشوارع في الجيزة ما بين الشوارع الرئيسية والشوارع الفرعية. يمكن الشارع هنا زي ما حضراتكم شايفين هو شارع حيوي وحي طول النهار والليل. هتلاقوا فيه محلات بقى على كل لون وشكل، يعني مليان خدمات ملهاش اول من اخر، يعني بيوته قديمة نسبيا لكن هو محور حيوي وشارع اتجاهين زي ما حضراتكم شايفين. الشارع هنا طبعا اسمه بيشير لمحطة القطارات بتاعة الجيزة، وزي ما احنا بنلف مع بعض في بعض المناطق الشعبية في الجيزة، فعايزين نقول ان الجيزة هتلاقي فيها المناطق الشعبية وهتلاقي فيها المناطق المتوسطة وهتلاقي فيها المناطق الراقية. يعني انت ما بين حي المهندسين والراقي وحي الدقي الجميل وحي العجوزة، كمان في مدينة 6 أكتوبر بأحيائها المختلفة والمتنوعة، كمان في مدينة الشيخ زايد الجميلة، وموجود كمان شمال وجنوب الجيزة بأحيائها الجميلة وأهل مصر الطيبين والجدعان. ما زلنا موجودين في شارع المحطة، ويمكن ما زال الكائن العجيب التوك توك ده بينغص علينا حياتنا. بصراحة يعني وسيلة مواصلات عجيبة وغريبة ومش آدمية خالص. يعني شخصيا أتمنى اختفائه من كوكب الأرض كله مش من مصر بس، ويعني أتمنى إنه يعني يبقى فيه عدد كبير من وسائل المواصلات اللي هي تحل محله، لأنه زي ما بقول لكم من يعني الوسائل الغريبة جدا. زي شايفين قد ايه الشارع حيوي، شايفين قد ايه مليان محلات كتير جدا زي ما قلنا، وهو واحد من الشوارع الخدمية المهمة جدا في المنطقة اللي احنا ماشيين فيها. عايز اقول لكم انه حدود محافظة الجيزة من الشمال محافظة القليوبية، ومن الشرق محافظة القاهرة، ومن الغرب الفيوم، ومن الجنوب بني سويف. في مناطق في الجيزة مرتفعة عن سطح البحر حوالي 194 متر، وده بيديها جو جميل زي ما كنا كده زورنا اكتوبر، وان شاء الله هنزور الشيخ زايد. الجو مختلف ونسبة الرطوبة اقل بكتير، وده بيدي يعني المساحات دي جو مختلف جوه محافظة الجيزة. ما زلنا موجودين في شارع المحطة، وما زلنا موجودين في شوارع الجيزة، وهنطلع خلاص اهو على كورنيش الجيزة وعلى شارع بقى من اهم شوارعها وهو شارع البحر الاعظم.
يمكن هجري بس الصورة شوية عشان الزحمة اللي موجودة في الجزء اللي احنا موجودين فيه، عشان نستكمل رحلتنا جوه شارع المحطة ونخرج منه على شارع البحر الأعظم. عايز أقول لكم إن شارع البحر الأعظم ده شارع رئيسي جدا بيربط مناطق كتير، وفي يعني مطالع للطريق الدائري ومحطة المترو الأنفاق الخاصة بالمنيب، ومنه بنوصل للحومدية ومناطق تانية كتير في الجيزة. احنا بالفعل كده بقى طلعنا على شارع البحر الأعظم، وبقى نهر النيل هو اللي موجود على شمالنا دلوقتي. والشارع فعلا يعتبر من أهم شوارع الجيزة، بل إن هو من أهم شوارع مصر، محور مهم وحيوي وبيربط مناطق كتير، وممكن توصل لأحياء أكتر. يعني على يمنا دلوقتي مكتبة البحر الأعظم، ولسه بنتمشى في شوارع الجيزة الجميلة. شارع هنا موجود فيه عدد كبير من البواخر النيلية، وموجود فيه عدد كبير كمان من النوادي النيلية. شارع يمكن مش طويل قوي، لكن ليه امتدادات في الاتجاهين، سواء الاتجاه اللي احنا ماشيين فيه واللي رايح للمنيب، وفي الاتجاه التاني بيتحول اسم الشارع من بعد كوبري عباس لاسم شارع النيل لغاية ما بنوصل لميدان الجلاء عند الدقي. موجود هنا في النيل، وممكن نشوفها من الشارع. هنا جزيرة مشهورة جدا، وهي جزيرة الدهب. بيعيش فيها يمكن أكتر من 10,000 مصري اشتغلوا في الزراعة ورعاية المواشي، ويمكن الجزيرة كلها مزارع وحقول. وفي وسط جزيرة الدهب دي هتلاقي قصر كده لواحد اسمه نجيب شركس. الراجل ده بيقول انه هو برنس او امير مملوكي، وعايش في القصر عشان يحافظ على تراث ابائه واجداده. طبعا يعني ما تعرفش توصل القصر او ما تعرفش توصل الجزيرة الا عن طريق المراكب. كمان موجود في الشارع هنا مزار مهم جدا وجميل جدا، وهو القرية الفرعونية. مكان مهم جدا وعملها المعماري الكبير دكتور حسن رجب. قرية تم افتتاحها سنة 1984. من خلال زيارتك للقرية الفرعونية هتعرف تاريخ الفراعنة، هتركب مركب وهتتفرج على ناس لابسين لبس الفراعنة بيجسدوا شكل الحياة المصرية القديمة. ويمكن كمان القرية الفرعونية مليانة متاحف من جوه. وعايز اقول لكم ان من اشهر الشوارع المتفرعه من شارع البحر الاعظم شارع كولدير، وشارع الوحده، وشارع عبد الفتاح عزام اللي هندخل له دلوقتي حالا، وشارع محمود سلامه، وشارع هيكل، وشارع المحطه. دخلنا كده من شارع عبد الفتاح عزام، ولو كنتوا لاحظتوا فعدد كبير من العربيات بتلف من شارع البحر الاعظم عشان تدخل الشارع هنا، وفي اشاره مخصوصه لدخول الشارع، وده لانه شارع مهم، وهو اللي بيؤدي الكوبري العمرانيه اللي شفناه في شارع ربيع الجيزه، زي ما حضراتكم هتشوفوا كمان شويه صغيرين. واضح كده ان الشارعين المتوازيين، ربيع الجيزي والبحر الاعظم، شوارعهم المتفرعه منهم معظمها شوارع خدميه مليانه محلات لخدمه المنطقه ككل. اللي وقع فتاح عزام واللي احنا ماشيين في الشارع الخاص بيه كان محافظ الجيزه في وقت من الاوقات، هو حفيد من احفاد عبد الرحمن باشا عزام، واللي كان اول امين لجامعه الدول العربيه وقت انشائها في الاربعينات. قدامنا اهو كوبري العمرانيه، ومطلع الكوبري من هنا وبياخدك مباشرة لأكبر أحياء الجيزة وهي العمرانية. أنا هدخل بقى من تحت الكوبري واللي هيوصلنا لشارع ربيع الجيزي مرة تانية، لكن وعشان ما نكررش الشوارع هروح بيكم مباشرة من هنا، ومن عند كوبري الجيزة هنرجع تاني. يلا بينا. رجعنا كده بقى على شارع ربيع الجيزي، وطالعين مباشرة من مطلع كوبري الجيزة اللي موجود هنا، ومنه هننزل لشارع جامعة القاهرة. كوبري زي ما قلنا ليه مطلعين تاني غير المطلع اللي احنا فيه دلوقتي، واحد بياخدك من شارع الهرم، واحد تاني بياخدك من شارع فيصل بيكون اسمه كوبري فيصل وبيكمل على كوبري الجيزة. وبتلاقي الثلاث مطالع بيكونوا قدامك بقى زي ما هتشوفوا دلوقتي 3 اختيارات. يعني هنكمل بس طريقنا كده عشان يبانوا قدامنا الثلاث اختيارات اللي قدامك عشان تستخدم كوبري الجيزة. هيكون الاختيار الاول هو الاختيار المباشر مباشرة كده، لو مشينا على طول هتنزل على اتجاه كوبري عباس، واللي من بعديه بيكون مباشرة جزيرة الروضة، هو المنزل اللي قدامكم مباشرة ده. ويمكن برضو بتوصل منه للمانيال، او تدخل شمال نسبيا وبتروح على شارع مراد اللي بدأنا منه رحلتنا، او بتدخل من اقصى الشمال زي ما احنا بنعمل دلوقتي، وهننزل مباشرة على شارع جامعة القاهرة في الاتجاه اللي رايح للجامعة وشارع ثروت ونهضة مصر ومنهم للدقي. على شمالنا دلوقتي يمكن محطة الأتوبيسات في الجيزة وسنترال الجيزة ومسجد الاستقامة، ويمكن نازلين مباشرة اهو من على كوبري الجيزة، وبقينا موجودين في شارع جامعة القاهرة. وبيكون على شمالنا دلوقتي كلية الزراعة تبع لجامعة القاهرة. يمكن الكلية بتحتل مساحة كبيرة جدا بأقسام الكلية المختلفة.
وانا يمكن بعتبرها من اهم الكليات، لكنها يمكن مظلومه جدا، ومش كتير بيفضلوا ان هم يدخلوها زي هندسه وطب رغم اهميتها الكبيره جدا. الشارع هنا يعتبر موازي لشارع شارل دي جول او شارع الجيزه، وموجود فيه معالم كتير، معالم تاريخيه وعريقه زي جامعه القاهره والبوابة الرئيسية للجامعة، وميدان جامعة القاهرة موجود برضو في الشارع هنا. كمان في حديقة الحيوان، وموجود فيه المدرسة السعيدية واللي بتعتبر من أشهر مدارس مصر، وتخرج منها عدد كبير من مشاهير مصر في كل المجالات. شارع هنا لو كملناه للآخر بيقاطعنا شارع ثروت، ومن شارع ثروت لو دخلنا يمين في شمال هنكون موجودين في شارع الدقي، واللي منه بنوصل للدقي ومن بعده المهندسين. على يمنا دلوقتي بقى هي حديقة الحيوان بالجيزة، واحدة من معالم الجيزة كلها. كان الجنينة دي تخيلوا اتأسست سنة 1891، وهي أكبر حديقة حيوان في مصر، وأعتقد كمان في الشرق الأوسط. كانوا بيسموها جوهرة التاج لحدائق الحيوان في أفريقيا. كان الأمر بإنشائها كان الخديوي إسماعيل، لكنها افتتحت في عهد الخديوي توفيق ابنه. مساحتها من جوه ضخمة جدا، وليها أبواب كتير، يمكن أشهرهم الباب الرئيسي اللي موجود في ميدان نهضة مصر. على شمالنا دلوقتي بقى المدرسة السعيدية الثانوية بنين، واللي أنشئت سنة 1908، وهي متسمية على اسم سعيد ابن محمد علي باشا. يمكن العادة الملكية المصرية أن المنشآت الهامة بيحطوا عليها اسم من أسماء العيلة المالكة. والمدرسة دي تحولت لمستشفى ساعة الحرب العالمية الأولى سنة 1914. كان الفنان أحمد مظهر كان عمل ليها جمعية للخريجين من المدرسة، وكان معاه في تأسيسها المهندس عثمان أحمد عثمان. من أشهر الناس اللي اتخرجوا من مدرسة السعيدية الفنان يوسف وهبي، والفنان صلاح السعداني، والفنان أحمد خليل، وأحمد مظهر طبعا اللي كنا لسه بنتكلم عنه. ومن السياسيين حسين سري باشا، ويوسف والي، وفؤاد سراج الدين، وعاطف عبيد، وعبد المنعم عمارة. ومن الرياضيين حسين حجازي أبو الكرة المصرية، ومختار التتش، وصالح سليم، وعادل هيكل. ومن الإعلاميين محمد التبعي، وكمال الملاخ، وجلال الدين الحمامصي، ومرسي عطلة، وفنان الكاريكاتير جمعة فرحات. كان من خريجيها كمان عبد الرحمن باشا عزام أول أمين للجامعة العربية، وتوفيق الحكيم، وعالم الذرة علي مصطفى مشرفة. كان على شمالنا دلوقتي أهو ميدان جامعة القاهرة، والمدخل الرئيسي للحرم الجامعي، واللي بنشوف منه مباشرة قبة الجامعة العريقة. وموجود على يميننا دلوقتي وخارج الحرم الجامعي كلية الهندسة التابعة لجامعة القاهرة. ودخلنا بالفعل دلوقتي شارع نهضة مصر في اتجاهنا لكوبري الجامعة، وما زالت حديقة الحيوان موجودة على يميننا، وبقت حديقة الأورمان موجودة على شمالنا. وزي ما اتكلمنا عن تاريخ وعراقة جنينة الحيوانات، فالجنينة اللي على شمالنا برضو تاريخية وعريقة. انشئت في عهد الخديوي اسماعيل سنة 1875. كان هدفها إمداد القصور الخديوية بالفاكهة والخضار والموالح، وكانت جزء من قصر الخديوي اللي اتسمى ساعتها سراي الجيزة. كان كلمة أورمان كلمة تركية ومعناها الغابة أو الأحراش. التمثال بقى اللي موجود على شمالنا دلوقتي ده، وموجود في ميدان نهضة مصر وفي شارع نهضة مصر، هو تمثال نهضة مصر للمثال محمود مختار، وكان ليه دلالة خاصة للأحداث السياسية اللي مرت على مصر. زي ما حضراتكم شفتوا كده كان قدامنا مباشرة، لو كملنا على طول هو كوبري الجامعة اللي بينقلنا مباشرة للمنيل، ومنه بقى شارع القصر العيني ومناطق تانية كتير. لكن احنا دخلنا من شارع شارل دي جول، وما زالت حديقة الحيوان موجودة على يميننا، والنفق اللي موجود على شمالنا ده هو اللي بيعدي بينا التقاطع الخاص بكوبري الجامعة مع شارع نهضة مصر. والشارع هنا اسمه الأصلي كان متسمي على اسم المحافظة ككل، وهو شارع الجيزة. زي ما احنا متعودين في مناطق كتير بوجود شارع شايل اسم المنطقة أو الحي ككل. شارع جميل ومنظم زي ما حضراتكم شايفين. موجود على شمالنا فندق الفور سيزونز المشهور في مصر، واحنا دلوقتي موازيين لشارع النيل والكورنيش النيل، والفندق ليه اطلالتين زي ما حضراتكم شايفين، واحد على جنينة الحيوانات والتاني طبعا بيطل على نهر النيل. احنا هنا الشارع يعني متقسم جزئين، وعندك اختيارين. لو دخلنا بقى منزلناش النفق ودخلنا يمين، هنوصل على شارع مراد اللي بدأنا منه رحلتنا، وهنوصل منه لميدان الجيزة. لكن احنا بالفعل نزلنا النفق، وهننهي رحلتنا في شارع البحر الأعظم زي ما هنشوف. يمكن بصراحة النفق وبصراحة الأنفاق بتحل مشكلة كبيرة في الزحمة المرورية، كمان بتحافظ على الشكل الجمالي للمنطقة ككل. طبعا بتكون شكلها أفضل من الكباري في الناحية دي، لكنها بتاخد وقت أطول في الإنشاء، ويمكن تكلفتها بتبقى أعلى نسبيا. بعد النفق على طول هنكون في شارع الدكتور بهي الدين بركات باشا، وهنمشي شوية حتة صغيرة كده وهننزل نفق تاني، وهيكون فوقينا كوبري عباس في طريقنا لشارع البحر الأعظم. زلنا في عمق جيزة، وما زلنا بنكتشف مع بعض
بعض مناطق وشوارع كتير في الجيزة، وما زلنا بنستمتع بأهل مصر، وما زلنا بنستمتع بحكايات شوارعها اللي ما بتنتهيش. فعلا دلوقتي احنا بالفعل نازلين نفق تاني، وهو زي ما قلت لكم هو نفق عباس، وطبعا اتسمى كده نظرا لكوبري عباس اللي موجود فوقينا دلوقتي. وزي ما بقول لكم كوبري عباس ده بينقلنا يمكن قريب كده من ميدان الجيزة، وبيوصلنا مرة تانية لشارع الروضة ولجزيرة الروضة وللمنيل. يمكن دلوقتي متسمي كمان كوبري الجيزة، وهو بيربط تقريبا بين ميدان الجيزة وجزيرة الروضة. احنا بقى من بعد النفق رجعنا مرة تانية للشارع المهم والحيوي، وهو شارع البحر الأعظم، الشارع اللي يعتبر من أشهر شوارع الجيزة زي ما قلت لكم من شوية صغيرين، وهو الشارع اللي بننهي عنده رحلتنا النهاردة. يعني أتمنى إن رحلتي النهاردة اللي كانت في عدد كبير من شوارع الجيزة تكون عجبتكم، وعلى وعد برحلة تانية في شوارع تانية موجودة في محافظة الجيزة. يعني أتمنى الرحلة تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لأنه مهم جدا في انتشار الفيديو. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.